Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh et bienvenue dans la formation Apprendre PowerPoint 2019. Dans cette vidéo, on va voir les transitions. Les transitions, ça veut dire les animations qui s'appliquent sur les dispositifs. نفتح PowerPoint. Bon, باش ما تخلطوش قلنا les transitions, ça veut dire هاد l'anglais هنا. وهاد les transitions, ce sont des animations نلقاوهم في هاد les dispositifs. Parce que كاينه anglais اسمها animation. Les animations ça veut dire هاد العفايس les animations اللي يكونوا على les objets اللي يكونوا داخل la dispositif. D'accord? Ça veut dire animation pour les objets داخل la dispositif. و transition c'est تقدر تقول l'animation تاع la feuille complètement. D'accord? باش تجي deuxième feuille par exemple. Bon, سواء نخير وحده من هادو ou bien نقدر نخير conception منها ونخير كاش وحده من هادو. Je prends par exemple, je sais pas. Par exemple, هذه. D'accord? Bon, نروح transition. هناك تشوف بلي كاين واحد العفسه واسمها aperçu راهي ديزاكتيفي. معليش. انايا لي transition pour appliquer une transition على هاد لا ديسبوزيتيف نجي نخير وحده من هادوما. نفتح ونخير وحده. Par exemple, je prends هذه. Je sais pas c'est quoi. هذيك. Bon. ولا هذه. Ou bien هذه. etc. Bon, هاد les transitions en réalité في الخدمة ولا في الدومين بروفيسيونيل en général on utilise des transitions simples balayé, fondu, etc. Donc surtout هاد اللي يكونوا من الفوق هنا. Donc هادوما vraiment في الدومين بروفيسيونيل on l'évite. Sauf les gens اللي يخدموا par exemple في école ولا في crèche ولا je sais pas c'est quoi. عفسه عندها une relation مع لي زانيماسيون بزاف ولا دونك يقدر يدير عفايس يخير واش يحب صافي. داكا بون دونك هادي انا ابليكي عليها une transition simple par exemple balayer comme ça c'est bon. نكتب برك هنايا نيميرو 1 باش نعرفوا بلي رانا في لا ديسبوزيتيف نيميرو 1. داكا ابري نروح نكريي نوتخ ندير انا اكوي ديسبوزيتيف نخير par exemple هادي صح نكتب فيها زوج باش تبان لكم برك. دونك ان دو بون هنا قدام الواحد هنا جو سي با اسكو راكم تروماركيو فيها ولا لا خرجت واحد ليطوال هنا هاي ليك عند الدو ما كاش صافي دير كوا صافي دير هاديه فيها ترانزيسيون كي نروح ترانزيسيون تلقى ابيرسيو هاي ليك وهاديه ما فيهاش بور لو مومون مازال ما درتلهاش نزيد هادي نخير لها باغ اكزومبل ديكوفرير داكا كي يكون عندي ان ديابورامون ماشي انا خدمتو ولا une présentation ماشي انا درتها نقدر فيريفي كال ترانزيسيون سون شيرشي هنايا في هاد لا ليست كومبليت دونك نقدر ابيرسي هكذا نشوف اش دار سي بون. بون هادي البارامتر الاولاني تاع لي ترانزيسيون. البارامتر الدوزيام سي هو هادي ايفي ولا اوبسيون دو ليفي. راك تشوف بلي هنايا في لا ترانزيسيون هادي لا ديسبوزيتيف راهي تجي من لا دروات فير لا غوش. نقدر انا باغ اكزومبل نديرها دو غوش فير لا دروات تسمى الكونترير هكا. دونك شاك هنايا ترانزيسيون عندها دي زيفي داكور كيما هادي فيها بليزيور كاين اللي يكونوا فيهم سولمون دو. باغ اكزومبل جو برون هادية كي نشوف فيها نلقى فيها كاينه وحده اوريزونتال وكاينه فيرتيكال داكور. خير هادي دونك هذا سي دوزيام ولا تروزيام بارامتر. نروح دوكا دوطخ بارامتر نزيد انا برك دي ديسبوزيتيف هنايا باش نشوفوا برك لو شونجمون. هذا باغ اكزومبل 3 سي بون نقولوا هذه 3 دونك هذه 3 مازال ما فيهاش نقدر نابليكي مي بون كي يكونوا عندي بليزيور نزيد معليش نزيد واحده اخرى سي غراتوي كي يكونوا عندي بليزيور وحبيت نابليكي عليهم لا ترانزيسيون هاد تاع لا دوزيام ديسبوزيتيف باغ اكزومبل. دونك واش نجي هنا ندير ترانزيسيون بارامتري كلش عندي دي بارامتر دوك نشوفوهم ابري واش ندير دونك عند 3 و 4 ما كاش ايطوال صافي دير ما كاش ما فيهمش ترانزيسيون. دونك واش ندير بارامتري كلش وندير ابليكي بارتو هايليك تشوف بلي هنا يولي فيهم دي زيطوال. دونك لي زيطوال هذوك صافي دير كاينه ان ترانزيسيون باردون درت كوبيي كولي داكوغ. نرجع للدو البارامتر هذا سي تروازيام ولا كاتريام هنا ابليكي ان سون سي با اسك راح تسمعوا ولا لا باسكو راني بلاصي الميكروفون في البيسي دونك بوتيتر ما تسمعوا والو هكذا. نورمالمون كي ندير ابيرسي تسمعوا ما تقدروش تسمعوا مالوريزمون دقيقه برك ديزاكتيفي برك الميكروفون
J'espère سمعتوا الصون. رجعت الميكروفون باسكو دونك هذا لو صون. بون هذه سي با فريمون انتريسونت في لي بريزونطاسيون تاع ميموار ولا سوتمونس ولا بروجي. نرجع انا لا ديوري هنا. سي كوا لا ديوري؟ سافو دير انا كي نكليكي كي ندير لابيرسي هنا. شو هذه سي ان بو رابيد. نقدر هنا باغ اكزومبل ندير لها 5 سافو دير سكوند. كي نكليكي ابيرسي شوف كيف تتحرك بالعقل. دونك هذه سي لا ديوري تاع لا ترانزيسيون تاعك. دونك هنا تقدر تموديفيها. نرجعها كيما كانت هاليك 0.75. كيف قلت لكم كي تكملوا لي بارامتر تقدر دير ابليكي بارتو ولا بيرسوناليزي شاك ترانزيسيون وحده. نرجع تاني. بون نشوفوهم كامل. ندير هنا ندير هذه كومونسي ديبي لو ديبي ولا نديرها من هذه هذيك اوسي وبيان نجي ديابوراما هنا وندير هذه لا بروميير كيف بون تخرج لنا هنايا. بون انا باش نبدل من هذه لهذه لازم كليكي هنا. راك تشوف هاي ولا باش نولي كيف لازم كليكي هنا. نافيشي لكم برك الفيناتر كومبليت هاي ليك. دونك اشاك فوا لازم كليكي باش تبدل لا ديسبوزيتيف تاعي. داكا شفنا لي زانيماسيون تاعنا دقيقه برك نرجع ترانزيسيون. هنايا كاينه واحد العفسه اللي هي باسي لا ديسبوزيتيف لا ديسبوزيتيف سويفون مانيالمون سافو دير كي نكليكي كي ندير ديكوشيها وندير ابري سيليكسيونيها زعما نعطيلو 3 سكوند كوم سا. سافو دير دونك هادي تريح 3 سكوند اوتوماتيكمون تروح ال ديسبوزيتيف نيميرو 3. مي انا حندير ابليكي بارتو باش يجو كامل فيهم 3. داكا هكذا ابليكي بارتو كي تشوف هنا تولي كامل 3. نجي لهادية وندير ديابوراما. شوف هنا بلي ماشي حنكليكي بصح تبدل وحدها. راك تشوف. دونك هذه بور بارامتري لا ترانزيسيون تاعك افيك اون ديوري. هيدا سي بون. واش بقى لنا تاني في لي ترانزيسيون. دونك تقدر تقول هذا هما لي بارامتر برينسيبال. دونك ما كاينش واحد اخرين. كاين دوطر رومارك نشوفوهم في لا سيونس تاع لا براتيك تكون 5 ولا لا سيونس بروشين ان شاء الله نشوفوا لي زانيماسيون. اذا عندكم دي رومارك ولا ديرهم لنا في لي كومونتير. اذا عندكم دي بروبوزيسيون اوسي ديرهم لنا في لي كومونتير. واذا عجبكم الكونتيني تاع لا فورماسيون ميرسي دو بارطاجي هاد لا فيديو بيان لا بلاي ليست كامل. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.